سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نوريكم راه جاب لي المعلم الرخامه اليوم. شوفوا تبارك الله plan travail قداش، تبارك الله. شوفوا قداش، ها نتوما. وجاب لي التقطيعه ديال ال encastré حتى هيايا، وهادو حتى هما كيجيو في الجناب، وديال الشرجم، الرخامه ديال الشرجم راها طويله، هذه غتجي في الشرجم. وهاد التقاطع راه غيديروهم وحده قدام الباب ديال الكوزينه، حيت نحيد الباب غير قدامه كتجي زوينة ديك الرخامه. وهادوك في الجناب. شوفوا ال plan travail تبارك الله. وديك البلاصة اللي دار ليا ديال l'encastré، شوفوا كيفاش جات. غيجي ليفي هابط ديال لافابو، غيجي من التحت، راه دا هو l'encastré ديال ليفي وداه عند مول الرخام وقادو هوايا، قطعو على مول الرخام، حيت كيتقطع على مول الرخام، ما كيتقطعش هنايا. غير l'encastré هو اللي غيتقطع هنا في الدار، باش كيجي داكشي مفيني تبارك الله. عجبني plan travail، خليتو كبير داك ال plan travail، غيشفش منه ماكينة الصابون وماكينه الماعن. ما تنساوش ديروا like واشتراك في القناة فضلا وليس امر. الله يسهل على كل وحده ناوية تصلح الكوزينة ديالها، واللي ما عندهاش الله يعطيها. ونتمنى تدعموني بالاشتراك في القناة و like فضلا وليس امرا.